طلع الذهب مضروب بعد ما كل الغجر جهزوا نفسهم انه يتوزع عليهم. يا فرحة ما تمت، عساف الغريب وكلك الهوى. انا ما طايقش حد وكاره الدنيا باللي فيها دلوق. مش من دلوق، طول عمرك كاره الدنيا باللي فيها. طول ما فيها من قطعيتك لازم اكرهها. ايه اللي حصل ده يا ولدي؟ ما عايز اتكلم خالص. طب هما متاكدين ان الذهب عيره؟ ما ينفعش يكشفوا عليه تاني؟ خلاص كلكم بيجي عندكم مخ بتفكروا بيه معاي، ما انا قص حد فيكم قلت. عارف عايز تتكلم في ايه؟ ابوي قال لي كتر خيرها انها ما قالتش. عملت كده ليه؟ وكيف؟ ما عايز اتكلم دلوق. بس انا عايز اعرف دلوق. عشان لو مصلحتي قدامك انت شخصيا اختار مصلحتي. ارتحتي؟ هو ده ولدك يا خاله بستان اللي استخسرتيه في الغزيه؟ الغزيه عايزه تحب على يدك عشان استخسرتيه فيها. حاجة ولا ايه؟ عاوز احكي معاك. في ايه؟ موضوع امي. الله يرحمها. ما تجيب سيرتها قدامي بعد كده تقول الله يرحمها. يبقى ما تجيبش سيرتها. بعد الشر. قصدك بعتت بشرها. رجعها رجعها واعمل فيها اللي انت عاوزه، بس رجعها. قلت لك قبل كده عاوز ابوك يحط احمر شفايف. عشان ايه؟ عشان مرة. انت بتحبها. كنت حدش يقدر ينسى حد يحبه في كام يوم يا ابوه. انا عارف انها غلطت وغلطت غلط كبير كمان، بس مش انت اللي دايما تقول جليله دي مش مرتي، دي بنتي. كيفكم انك خدت عائله صغيره، عائله غلطت تربيها علمها، بس ما تسيبهاش تروح. كم شهر ونقعها ونقعها اتجوز. أقول لك على حاجة يا ولدي وخليها في صدرك، سواء أنا عايش ولا ميت، الحب ده ملعون. الحب حاجة اتخلقت عشان تكسر. إياك في يوم تحب ولا تخلي حاجة تقدر عليك. ما تعرفش البني آدم غير قلبه. البني آدم من غير قلبه يموت. والله لا، ما يموتش البني آدم غير قلبه.